اجى شخص للنبي وقال له: يا رسول الله، لقيت لي مرة تخبل واريدك تأذن لي انه ازني بهاي المرة. فالجماعة القاعدين يم النبي قاموا يريدون يطردون هذا الشخص، فالنبي قال لهم: عوفوه براحته، تعال ايها الشاب، تفضل قريب علي. فلما قعد يم النبي، النبي سأله سؤال، قال له: انت ترضى واحد يزني بامك؟ قال له: لا يا رسول الله. قال له: اذا الناس هم ما تحب واحد يزني باعراضها، هم ما تحب واحد يسوي هذا الشيء ويا امهاتهم. قال له: زين، انت ترضى واحد يزني باختك؟ قال له: لا يا رسول الله. قال له: الناس هم ما تحب هذا الشيء لاعراضهم، انت تحب واحد يزني بمرتك؟ قال له: لا يا رسول الله. قال له: اذا الناس هم ما تحب هذا الشيء لزوجاتهم، اذا شلون ما ترضاها على نفسك وترضاها على اعراض الناس؟ فالخلاصة، مثل ما تحب واحد يفعل الحرام ويا اختك وامك وزوجتك، كون انت هم ما تفعل الحرام ويا.